أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج صوت مهم. يسعدني أن أرحب بحضراتكم جميعا وأتمنى الحلقة تعجبكم إن شاء الله. معنا اليوم بعض اللقاءات الهامة اللي بتهم مشاهدينا الكرام. انتقلنا إلى محافظة الإسكندرية لمقر شركة المياه، وكان لي لقاء مع المهندس أحمد جابر شحاتة رئيس مجلس الإدارة وأيضا العضو المنتدب. هنشوف اللقاء وردوا على التساؤلات التي وردت إلى البرنامج، ونعود لكم مرة تانية. في نظام الحوكمة عندنا بمعنى الحوكمة برضه نوضح هذا طبعا المفهوم احنا للمشاهدين. بنتكلم على الحوكمة، معناها انت عارف حضرتك يعني ايه. اي حاجة انت بتقوم بعملها لازم اولا شفافية، وضوح، في نفس الوقت في متابعة، في عقاب، وفي جزاء. جميل. فده يعني ده اللي احنا الحمد لله ماشيين عليه. ومن هذا المنطلق طبعا يمكن مسؤوليتنا الاساسيه توفير الميه الصالحه للمواطن الاسكندري. احنا عندنا 10 محطات تنقيه. 10 محطات تنقيه بتنتج في اليوم تقريبا 3 مليون متر مكعب ميه، بتغطي او عليها اسكندريه ومطروح والبحيره. جميل. ال10 محطات من شرق لغرب المدينه، وفي كمان في الجنوب. بيتغذوا من المصدر الرئيسي للميه عندنا اللي هي ترعه مياه المحموديه. دي بتتفرع بعد كده بتروح على ترعه النوبليه وبتستكمل عشان كترعه محموديه، وبناخدوا جزء منها كده زي برانش كده ترعه اسمها ترعه مياه الشرب. وبالتالي يبقى احنا وفرنا مصادر الميه الى محطات التنقيه المختلفه. طب الميه عشان خاطر تصل الى كل المواطنين لازم يبقى في عندنا خطوط مواسير، فعندنا خطوط ممتده بكامل المحافظه والاماكن التغطيه. كمان عشان اضمن انها تصل الى اقصى مكان ممكن احنا نخدمه، في عندنا روافع بيتم رفع الميه، لان طبعا المحطه مش ممكن هتدي اكتر من 25 او 20 كيلو، فيبقى في عندنا في المسافات اللي بعد كده بيبقى في روافع عشان ترفع الميه واضمن انها تصل الى الاماكن البعيده. جميل جدا. يعني ده ايه ده باختصار. طبعا عشان فريق عمل عندنا هنا احنا موظفينا حوالي 8000 عامل بشركه الميه. 8000 عشان يخدموا المواطن الاسكندري. طبعا بيخدموا المواطن ده عشان ننتج الميه. بعد كده احنا بعنا الميه للمواطن، فعشان نبيعها يبقى في عقد بيني وبين المواطن، في تركيب عدادات، في قرايه عدادات، في تحصيل، طبعا رد على شكاوى. طب اهم من ده وده كمان الموضوع بتاع بضمن ان الميه لازم تبقى بجوده كامله. بجوده كامله، فعندنا معامل في كل محطاتنا، معامل بتتم متابعه وتحليل المياه في كل مراحل التنقيه، وكمان بره المحطه الى ان تصل الى المواطن. في عندنا معمل يعني مركزي بيتاكد من كل النتائج بتاعتنا طبقا للمواصفات المصريه. في الصحه بتراقبنا، في البيئه بتراقبنا، في شركه القبضه المعمل المرجعي بيراقبنا، الوزاره، جهاز تنظيم الميه، كل دي بتراقب انتاجيه الميه ومراحل انتاجها وبالتالي جوده الميه. فالميه الحمد لله عشان تصل الى المواطن في العديد من الجهات بيتم التاكد من سلامه وصحه الميه كميه صالحه للشرب والاستخدام الادمي. طب حضرتك مثلا لو انا كمواطن عادي مثلا ولقيت مثلا الميه مثلا غامقه شويه او كده او لونها متغير، اعمل ايه؟ اي حد بيتصل بينا طبعا لازم، لان الاسباب كتير. ممكن يكون في اول حاجه قد يكون كسر جنب هذه كسر في الماسور. فدايما لما نقول في كسر يبقى لو سمحت بعد الاصلاح نفتح بس الحنفيه حوالي من 3 ل 5 دقائق، الغرض نتخلص من اي رواسب تسربت داخل الماسور. خزان بنراجع الخزانات بتاعه البيوت. لو في لا قدر الله انت عارف ساعات بيبقى نتيجه ان واحد سايب الشقه فتره طويله جاي يفتحها، اكيد اول ما بتنزل بيبقى في صدى المواسير بينزل مع في بدايه فتح الميه، فبيبقى بالتالي في ميه متغيره. ولو كان اي اسباب اخرى لن نتوانى في ان احنا يتم معالجتها فورا، طبعا حفاظا على سلامه ومأمونيه الميه وسلامه ومأمونيه المواطنين في المحافظات التي تخدم بميه الاسكندريه. جميل جدا. طب حضرتك برضه بالنسبه يعني في خطه التنميه المستدامه، طبعا في بعض المواطنين عندهم السلوك اللي هو مثلا غير سوي، بمعنى بيهدر ميه كتير.
يعني ازاي احنا كشركه ميه نعمل لهم مثلا توعيه او احنا عندنا طبعا توعيه بتقوم بتوعيه المواطن السكندري في جميع نقول لحضرتك شرائح المجتمع. عندنا في المدارس، عندنا في الجامعات، عندنا في الكنائس، عندنا في المساجد، عندنا في دور العباد عموما، عندنا بنتكلم في المستشفيات مع وزاره الصحه، مع وزاره التضامن، مع البيئه. كل دي بيتم عمل قوافل طبيه بنشترك فيها لتوعيه المواطنين، مؤتمرات، ورش عمل. الغرض منها ان احنا نصل الى المواطن عن طريق طبعا الاذاعه والتلفزيون. هتلاقي دايما يعني مع حضراتكم في كل القنوات تقريبا، وطبعا وخاصه قناه اسكندريه بيبقى في دايما توعيه من عندنا افراد متخصصين في هذا المجال. الغرض منه ان احنا بنوعي الناس بحاجات كتير، ازاي تتعامل، سلوكيات التعامل مع ميه النيل نفسها. تمام. ان انا احافظ على نظافه النيل، ان انا مش طبعا مخلفات، نعم. ان انا مش في حاجه ضاره، ان انا ما ينفعش ان انا اهدم بيته واروح واخد المخلفات وارميها جوه النيل. طب الميه بالنسبه لنا في كمان سلوكيات التعامل مع الميه عشان ندره الميه، عشان نحافظ على الميه للاستفاده من الجيل الحالي، والاجيال اللي بعد كده تستفيد. نعم. الاستدامه اللي حضرتك بتتكلم عليها. صحيح. فاحنا لازم كل الامور دي بنستخدم بقدر الامكان، بنحاول نجد بدائل للميه السطحيه، سواء ميه البحر وان شاء الله داخلين عليها يعني ان شاء الله في خلال سنتين داخلين بعد كده على بنحاول ان احنا ننتج ميه باستخدام الابار الجوفيه. وعملنا تجارب كتيره في المنطقه الجنوبيه وان شاء الله تنجح، ويبقى في بدائل اخرى للميه السطحيه. طب عايزين نوفر كمان، احنا عاملين في قطع الموفره بيتم تركيبها على الحنفيات عموما، وبالتالي بتقلل كميه استهلاك الميه. ده فلتر حضرتك بس الفلتر مثلا ولا ايه؟ لا، ما هو هي بتدي كميه ميه، عارف حضرتك تقريبا فيها جزء هواء وجزء ميه. لكن الاحساس كان كلها ميه. أيوة. فتلاقي نفسك ان انت وفرت كميه الهواء اللي هي موجوده في القطعه. جميل. كل هذه الامور الغرض منها ان احنا بنحاول بقدر ما امكاننا نقلل من استهلاك ونرشد استهلاك الميه. جميل جدا. في نفس الوقت احنا يعني برضو بنتكلم على، احنا مقسمين اسكندريه الى مناطق. المناطق دي الغرض منها ان احنا بنشوف الفاقد اللي موجود في المناطق دي، فهل فاقد نتيجه مواسير، كسر مواسير، تسريب مواسير، ولا فاقد نتيجه اللي هو التعدي على شبكه الميه، صح. ولا فاقد نتيجه ان العداد ما بيقراش. ففي حاجه اسمها الاجزاء اللي او الاقسام اللي احنا موزعينها دي او ان احنا مقسمينها في المحافظه بيتم التعامل منها. اولا بنشوف قرايه العداد اللي بيغذي هذه المناطق، بنعرفه. طب العدادات اللي بتقرا داخل المنطقه يبقى في فرق بين الاثنين، يبقى في منطقه ايوه في ميه اكيد لصص فواقد موجوده. جميل. فبنبدا نتعامل معاها اذا كان في احلال وتجديد بتحتاج بنعمله، اذا كان العدادات عايز تغير بنغيرها، اذا كان عدادات مش متركبه بنركبها. تمام. فيعني ماشيين في هذا الدور. وكنا بدانا بمساحات صغيره، النهارده بنتكلم في مساحات حوالي 5000 و6000 كيلو متر مربع، وشغالين في اكتر من منطقه في محافظه اسكندريه. الغرض منها ان احنا يعني ان شاء الله نقلل ونرشد من استهلاك الميه في المحافظه. جميل. وبقولها تاني عشان الاجيال الحاليه والاجيال المستقبل ان شاء الله. بنحييك على هذا المجهود المبذول، وكذلك من برنامج صوت مهم بنشكر كل رجال شركه الميه اللي هم يعني بيحافظوا على الميه، وكمان المواطن اللي عنده وعي كمان اللي بيسترشد في المياه وغيره. لكن اسمح لي برضو بعض شكاوى وردت لي من خلال البرنامج. حضرتك برضو يعني عندنا في محافظه الاسكندريه برضو في حي العمريه الثاني نجع ابراهيم الهواري، طبعا الاهالي سجلنا معاهم قبل كده واشتكوا من يعني هم عايزين شبكه جديده معتمده من شركه الميه. يعني عايز اقول لحضرتك حاجه، احنا طبعا في عندنا خطه طموحه لاعمال احلال وتجديد كل الشبكات، واذا كان في اي توسعات اضافيه بتبقى يعني خارج التنظيم بنحاول ان احنا نوصل لها برضو الميه وماشيين وراهم، بحيث ان دايما كل مواطن سكندري او في الحدود الجغرافيه اللي بتخدمها شركه اسكندريه ان يكون عنده ميه. احنا في المنطقه دي بالفعل احنا عاملين يعني كان في عدد احلال وتجديد كنترول برضو عاملين كان هم هناك بيتغذوا بكنترول يعني عداد رئيسي وهم يعني مادين خطوط 3/4 بوصه ونص بوصه وبوصه ونص اقصاها 2 بوصه. احنا عارفين القصه كلها. فانا اديت تعليماتي ان هيتم احلال المنطقه بالكامل ان شاء الله بمواسير 4 بوصه. طبعا ده نتيجه تحليلات هيدروليكيه عندنا قامت بعمل كل الاجراءات يعني الخاصه بالهندسه وبالتحاليل الهيدروليكيه. فلقينا ان احنا هنعمل ان شاء الله هيتم احلال الشبكه بخطوط 4 بوصه وهيتم تنفيذها. بس طبعا انت عارف حضرتك يعني احنا برضو بنناشد المواطنين ان هم اللي مش مشترك يشترك، اللي عليه عشان اي مبالغ يعني يشترك في سدادها
عشان خاطر سواء نقل العداد او اشتراك جديد، بحيث ان يعني ان شاء الله يبقى كلهم يسعدوا ويفرحوا بوصول الميه. بس حضرتك برضه المشكله برضه حضرتك برضه يعني ايه بالنسبه يعني اللي هي المديونيات اللي هم بيشتكوا برضه من المديونيات؟ بنقسطها على فكره. بص يا سيد، اتفضل. بالنسبه للجزئيه تعليمات صريحه جدا من معالي الوزير وممدوح به رؤساء شركه القبضه ومن رؤساء الشركات كلنا، ان احنا بنقسط اي مديونيه على المواطن. عايز اقول لحضرتك بالطريقه اللي تريح. فدي موجوده الحمد لله رب العالمين، ومش هيلاقوا فيها اي عناء، بس ننوي يعني ويبقى في العزيمه على السداد، مفيش اي مشكله ان شاء الله. يعني برضه دي بشرى من حضرتك، برضه دي استجابه من حضرتك. ان شاء الله هيتم الاحلال والتجديد للمنطقه باذن الله في نجع ابراهيم الهواري ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. طب حضرتك برضه قد اشتكى البعض من يعني منطقه العجمي ضعف الميه. لا هو بص، عايز اقول لك حاجه يعني يمكن منطقه العجمي كانت بتشكو، كانت فيها اماكن بالايام وفي اماكن كانت بتبقى يعني بعض الوقت. النهارده احنا بنقول ان بالليل فقط من بعد الساعه 1 بالليل يعني الناس تخش تنام عشان خاطر دي في اخر مناطق الخدمه بالنسبه للمحطات يعني اللي بتخدمهم. فبنضطر ان احنا نغسل المرشحات والمروات، لازم اغسلها بالليل، لازم املى خزاناتي اللي في الروافع بالليل. طب لما انا بخزنهم بقلل من الانتاجيه، فبالتالي ان الميه بتبقى ما بتوصلهمش من 1 لحوالي 3 الصبح ولا 4 الصبح. لكن عند ذلك طول الوقت هي موجوده، مفيش اي مشكله. طب ده هل من 1 ل 3 دوت هيبقى فتره مستديمه ولا ممكن بعض الوقت؟ على فكره وجدنا حلول لاماكن كتيره جدا. جميل. فيمكن احنا حصرناها في بعض الاماكن المرتفعه جدا. جميل. دي اللي هي بالليل ما بتجيلهمش الميه، ودول دايما اللي هيشكوا على فكره يعني اهالينا وحافظينهم بالاسم والله. جميل. واحنا بنحاول بقدر الامكان طبعا لازم نريحهم، وفي خطه ان شاء الله في الفتره اللي جايه هتبدا من 1/11. احنا بدانا فيها بس العجم من 1/11 يعني. ان شاء الله ان شاء الله هنحلها باذن الله. باذن الله. انا استبقى سعيد بهذا اللقاء جدا. انا مش عاوز اشق على حضرتك برضه. تحت امر حضرتك. واحنا برضه يعني سعدنا بحضرتك برضه باذن الله. كلمتك نافذه وهتحل مشاكل المواطنين ان شاء الله رب العالمين باذن الله. ان شاء الله. المهندس احمد جابر شحاته رئيس مجلس اداره شركه مياه الاسكندريه، اشكرك واحييك على هذا اللقاء. شكرا لحضرتك، شكرا جميع المشاهدين، وكل سنه وانتم طيبين كلكم يا رب دايما يا رب. مصر بخير وتحيا مصر. تحيا مصر. تلك هي النهاية التي ننهي بها هنا من لقائنا مع المهندس أحمد جابر شحاتة رئيس مجلس إدارة شركة مياه الإسكندرية والعضو المنتدب. بهذا أعزائي المشاهدين كان ختام اللقاء. أشكركم وإلى لقاء آخر بإذن الله. عدنا لكم مشاهدينا الكرام بعد ما شاهدتم لقائنا مع المهندس أحمد جابر. نشكره على هذا اللقاء وأيضا على استجابته للشكاوى التي وردت من خلال البرنامج، وكمان وضح في اللقاء رده على يعني الشكاوى التي وردت إلينا واللي احنا صورنا معها بالفعل سابقا. دلوقتي ننتقل إلى لقاء آخر مع المهندس سيد ريان المستشار الفني لشركة مياه الشرب بالإسكندرية، عشان نعرف مدى تعاون الشركة في تلقي البلاغات التي بتصل من المواطنين ومدى تعاونها أيضا مع منظمات المجتمع المدني. نشوف اللقاء ونرجع لكم مرة ثانية. مشاهدينا الكرام، يسعدنا ان نلتقي بالمهندس السيد ريان المستشار الفني لشركه مياه الاسكندريه. اهلا بك يا هندسه. اهلا بحضرتك. حدثنا برضه حضرتك برضه مدى تعاملكم مع منظمات المجتمع المدني، الشكاوى المتعدده اللي بتيجي برضه بصفتك برضه كمستشار فني. حضرتك يعني ايه العمل اللي بتقوموا بيه؟ احنا طبعا عندنا ايه بالنسبه لشركه اسكندريه، في الشكاوي اللي بتجيلنا، في شكاوي عن انقطاعات ميه وفي شكاوي تجاريه. طبعا كل الحاجات دي بتصب عندنا 3 قطاعات، في قطاع اسكندريه وفي قطاع غرب وفي قطاع الجنوب. طبعا في رؤساء قطاعات افاضل كل واحد مسؤول عن القطاع بتاعه بالهندسه بتاعته، بالاضافه طبعا لرئيس القطاع التجاري اللي خاصه بايه بمشاكل بتاعه الفواتير والعملاء. انا بتجيلي شكاوي مثلا من المجتمع المدني، بيقول والله مثلا في كسر في الحته الفلانيه، على طول بنعمل الاتصال برئيس القطاع، اذا كان قطاع جنوب، اذا كان قطاع اسكندريه، اذا كان قطاع غرب، بنطلع على طول الفرق. عندنا طبعا 11 فرع هندسي، كل فرع فيه فرقه بتتحرك على طول فور تلقي الاشاره يعني على الموقع اللي هو الكسر او الحدث دوت، ويتم التعامل معاه ويبلغنا. وطبعا في طبعا عندنا التواصل، وسائل التواصل موجوده على طول
يبقى اونلاين على طول شغال ويبلغنا ايه بالنتيجه على طول. جميل. في برضه بيجي لنا شكاوى برضه على الفواتير. ايوه الغاليه دي ناس كتير بتشتكي من الموضوع. في طبعا شكاوي، طبعا في كذا شكوى. واحد يقول لك مثلا انا مش قاعد في البيت وبيجي لي فواتير غاليه، فواتير كتيره. طب ليه؟ انا الراجل القارئ بتاعي بيروح، انت حضرتك ما بلغتش ان انت مش موجود. تمام. طبعا بنبعت على طول معاينه على طول، وبنتحقق ان الراجل ده مش موجود، بيتعمل له تسويه وبيرجع له حقه. عداد عطلان بيتغير عشان بنقلل الفائد. اي شكوى بتجيلنا الحمد لله الحمد لله على قدر المستطاع بنتعامل معاها. وبرضه احنا بنوجه برضه رساله لاي حد عنده اي شكوى يتصل بينا 125 على 125. اي حد من المجتمع المحلي في يعني يعرفوا يجيبون يعني تليفوني موجود مع كل الناس، وتليفون رئيس مجلس الاداره المهندس احمد جابر موجود مع كل الناس. جميل. وكذلك رؤساء القطاعات. اي شكوى تجيلنا هنتعامل معاها وبنتعامل معاها والله يعني. انا حضرتك برضو يعني اشهد البعض برضو بيجد لحضرتك برضو في التواصل، طبعا دي برضو قلما من المسؤول ان هو يعني تفاعل دايما معاك ويرد على شكواك وبيتابعك. طبعا في بعض المسؤولين بيقعد في مكتبه خلاص ما بيهموش اي مواطن او شكاوى مواطن غيره، لكن ما شاء الله حضرتك برضو في تواصل وفي ايجابيه كمان في حل المشكله. لكن حضرتك برضو لفته بسيطه ان الناس اللي هم بيسيبوا الميه متراكمه، يعني انت لو عددك مثلا بايظ يعني ما ينفعش يقعد كام سنه ويبلغ عنه في بعدين. تمام. لكن الاصلح ان هو يسرع اول عشان ما يتكومش عليه حاجات زي كده. جميل. صح كده؟ صح. وانا مطلع لجان حاليا بتمر، انا عندي قراء وعندي محصلين بنطلع عليهم لجان مراقبه ومتابعه تانية. عندي سجل طبعا موجود، العداد دوت قرايته موجوده هنا اهو ما بتتغيرش. الاستهلاك ثابت بتاع. اكيد في حاجه العداد في عطلان، في متشال، في حد مش ساكن، فبنبدا نتعامل معاه على طول وبنحركه، يعني بنحرك الموضوع وبيتحل الموضوع. جميل جدا. بالنسبه للكسورات زي ما حضرتك ما قلت لك، او المشاكل اللي بتقابلنا، انا طبعا مفيش حد بيشتغل لوحده، انا ما بشتغلش لوحدي. معاك فريق. انا طبعا فريق العمل بتاع الشركه كلها. ما شاء الله. يعني انا ادي الاشاره مثلا، ابلغ رئيس القطاع في عندك كذا كذا كذا، بيبلغ المدير العام ومدير الاداره والفني المسؤول المدير الهندسه، فكلهم لهم الشكر وكلهم بيتحركوا. يعني مفيش حد بيشتغل لوحده، احنا كلنا منظومه عمل واحده بنكمل بعض. جميل. اذا برضه حضرتك احنا خدنا معلومه برضه استفدناها، ان برضه اللي عاوز يتواصل مع الشركه برقم 125 لو في اي 125. تمام. لو في اي اصلاحات او شكاوى متعدده من الميه او غيرها كده. قول لي برضه حضرتك برضه في بعض المناطق بيبقى فيها الميه ضعيفه، دي سببها ايه؟ في حضرتك بعض الاماكن اللي هي الحتت اللي هي مرتفعه اللي هي عاليه، احنا الحمد لله حصرنا اكتر، مش هقول لك 99 98% 99%. اي مشكله بتجيلنا عندنا يعني واحده بتاعت اللي هي التحليل الهيدروليكي، نطلع على المنطقه بنشوف ايه مشاكل ضعف الميه، في شبكه عايزه احلال وتجديد بنعمل، عايزه رافع بوستر بنعمل، ولنا طبعا بعد يعني دي حتى مشكله ابو يوسف في العجمي كانت الميه ما بتوصلش عندهم خالص. رافع بوستر يعني معناها ايه؟ يعني ما فيش خزان، الميه جايه في المواسير بضغط اللي في المواسير، الضغط دوت مش مكفي ياخد بره، فانا باخدها احطها على الموتور على الترومبه بترفع لي الضغط. زي حضرتك انت في البيت عندك الموتور بتاعك تحت. جميل. وانت بتدور العشر فوق، الميه تطلع لك فوق؟ لا، تطلع لك الموتور. نفس النظام، هو ده البوستر اللي انا باخد الميه مش على الخزان، اخد الميه من الماسوره وارفع ضغطها وارفعها ارفع الضغط بتاعها عشان توصل للاماكن المرتفعه دي. جميل. وبقدر الامكان برضه موجود خطه عندنا بنتلقى الشكاوى طبعا بعد موسم الصيف ما بينتهي. عندي تحليل بحلل بيانات بقى، انا عندي كام شكوى جات لي في المنطقه دي، بحدد النقط السخنه اللي موجوده عندي وببدا اتعامل معاها. احلال وتجديد شبكه، احلال وتجديد ترومبه، لو في رافع مثلا عايز اغير ترومبه، لو عايز اعمل بوستر جديد بعمله. ما شاء الله. واحنا عملنا في رافع جديد هيتعمل ان شاء الله تبع حياه كريمه في كيلو 38 ساحلي. بيتعمل هناك. حضرتك برضه يا ريت تروح تصور هناك وتشوف. بالنسبه للحياه كريمه برضه حضرتك برضه تفاعلكم معاها ازاي؟ حضرتك بتقوم عامل ايه بالظبط في الحياه كريمه يعني؟ احنا عندنا يعني في حياه كريمه عندنا في اسكندريه هنا في برج العرب. في عندنا في الكيلو 38 ساحلي بنعمل عنبر طلمبات وخزان عشان نخدم المنطقه اللي هناك اللي هي ابو سير واللي جنبها الحته اللي موجوده هناك دي كلها. جميل. فدي ان شاء الله بتحسن الضغوط وتحل مشكله الضغوط خالص هناك. طب التكلفه من مين؟ التكلفه من الدوله، حياه كريمه. الدوله والقايم بالحياه كريمه في اسكندريه الهيئه الهندسيه. ما شاء الله. طب حضرتك برضو نعود برضو بالنسبه لو مواطن مثلا ليه كام سنه ما ركبش حداد ميه وعاوز يركب حداد ميه، فلما يجي يتفاجئ مثلا بيلاقي ان هو عليه مديونيه عشان يركب حداد ميه يكلف له مثلا 40,000 50,000. طب ليه؟ لا مفيش 50,000 يعني او 30,000 مثلا. طب مبلغ كبير. انا دلوقتي اول حاجه هو المواطن ده اللي جاي البيت ده ليه مقايسه ولا ملوش مقايسه؟ نشوفه. ملوش مقايسه.
تمام. يعني بس ممكن راجل هد وبنى ومركب على الاعداد القديم. تمام. انا لما اكتشفتها بقى لازم ادفعه مقايس، دي لائحه موحده من الدوله يعني، ما فيش اي حد يعني يقدر يلعب فيها. باجي بعمل له المقايسه بتاعته وبدفع له نصيبه. هيجي يقول لي المقاول، انا المقاول مشى واحنا السكان بنريحهم جدا، بنعمل المقايسه بتاعتنا وبندفعهم وبنقسط لهم كمان بالتقسيط المريح عشان خاطر نحافظ على الميه ونقلل الفئة بقدر الامكان يعني. جميل جدا والله. انا برضه حتى الوطن الغلبان او البسيط برضه هنعرف بتتعامل معاه ليه حل. وفي الفواتير برضه ودلوقتي شغالين برضه منظومه اللي هي العداد اللي هي بريبي اللي هو مسبوق الدفع. يعني اي سكن جديد دلوقتي بيسكن بنركب له عدادات، بنركب العداد اللي هو مسبوق الدفع. عشان خاطر الراجل بقى يحافظ على الميه يعني. هيشحن هيدفع، هيقول لي فاتوره بقى ايه عاليه فاتوره قليله، مش هيقول لي حاجه. يعني اذا ده هيعمم على كافه المناطق بالنسبه ان شاء الله. احنا حضرتك بشاير الخير ده تعليمات رئيس الجمهوريه. كل العدادات اللي تركب هناك بريبي مسبوق الدفع مركبين ما شاء الله. واي مشروع جديد اي حاجه تجاريه مسبوق الدفع ان شاء الله. يعني شغالين في ما شاء الله. ان شاء الله يعني. المهندس سيد ريان المستشار الفني لشركه مياه الاسكندريه، انا سعدت بهذا اللقاء، اشكرك شكرا جزيلا. ربنا يكرمك، سعدنا بيكم وربنا يكرمنا كده ويوفقنا لخدمه اهلنا في اسكندريه، وكل اي حد يحتاج اي خدمه تحت امره. اشكرك واشكر ايجابيتك برضه وتفاعلك مع المواطنين. بهذا اعزائي المشاهدين كان لقاءنا مع المهندس سيد ريان المستشار الفني لشركه مياه الاسكندريه. اشكركم والى لقاء اخر باذن الله. نشكر المهندس سيد ريان على هذا اللقاء الجميل، وقد افاض ان احنا ممكن نتصل في اي شكاوى لشركة المياه على رقم 125 برضو كما وضح في اللقاء. في الحقيقة اللقاء برضو شيق واجاب على بعض التساؤلات التي كانت تراود بعض المواطنين. وهننتقل الى محافظة الاسكندرية الى مطبخ نانسي ونشوف وصفات نانسي كمال خاصة بالطعام وغيره، واشهى المأكولات هنشوفوها من خلال هذا اللقاء. اهلا بكم مشاهدين وفقره جديده من فقرات نانسي كمال. اهلا بك نانسي. اهلا بحضرتك. طبعا عايزين بقى تقولي لنا عاملين ايه النهارده بقى؟ النهارده هنعمل برضو وصفه لللانش بوكس بتاع الولاد بس سهله جدا جدا. هي بيتزا. فالبيتزا دي يعني معشوقه الاطفال، كل الاطفال بيحبوها جدا. فمش هيبقى عندك وقت الصبح تعملي بيتزا يعني. جميل. فاسهل حاجه انك انت تجيبي التوست وتبدأي بالخطوات معايا كده تعملي بيتزا سهلة وطعمها تحفة، هيتبسطوا بيها جدا. هنشوف الوصفة. طبعا دي ايه اللي محضر لنا ايه بقى في الوصفة؟ قلنا بقى عيش توست والمقادير في الصلصة. صلصة طبعا طماطم وزيتون وفلفل. طماطم وزيتون وفلفل وخيار وطماطم. الخيار والطماطم هحطهم في اللانش بوكس بس جنب البيتزا يعني على اساس ان الطفل ممكن يحب ياكل حاجه زياده او كده. برضو الخضار بيدي قيمه غذائيه حلوه. وفي بقى الموتزاريلا، جبنه موتزاريلا. موتزاريلا. في ممكن احط بقى لانشون، ممكن احط جبنه تركي، اللي انت بقى الاضافات اللي بتحبيها. ممكن تحطي فراخ. عندك فراخ مثلا على حسب لما يكون مثلا الطفل بيحب ايه. بالظبط. سوسيس مقطع مثلا وتحطوا سلامي اي حاجه. ومش شرط برضه دي الاطفال المدارس يعني، ده برضه وصفه لاي وقت يعني. لاي وقت بالظبط. مش شرط يعني ايه نقرن دي. ممكن في العشاء كده حاجه خفيفه فعلا صح. وطعمها حلو. نبدا نحط الصلصه على التوست. تمام. ونوزعها. تمام. بعد كده ابدا احط مثلا اللانشون. عايزه تقطعيه اصغر، عايزه تقطعيه مربعات، دي حاجه بترجع لك. الطريقه كده المثلثه دي جميله. بتدي شكل اشك برضه تبقى برضه كل ما حاجه تبقى عندها اكتر يعرف ياكلها الطفل. بالظبط. ممكن احط شويه طماطم وزيتون
تمام. عايزه تحطي فلفل، لو في الطفل مش بيحب الفلفل طبعا بلاش. وابدا احط شويه موتزاريلا. هعمل نفس اللي انا عملته ده في كل التوست اللي عندي، وابدا احطه في الفرن ياخد بقى اللون، وتبدا الموتزاريلا تسيح وتحطيها بقى للطفل في اللانش بوكس طبعا بعد انا كده. هشوف كل الوصفات ديت، وهنخرج بقى للفرن. نعمل ايه في الفرن بعد كده؟ تمام. دي كده خلاص كده اخرها كده تحط على الفرن بس كده تمام. في خلاص منتهى بقى. السهولة، وصفة سهلة جدا جدا ما فيهاش أي حاجة، كل أم تقدر تعملها للطفل. يعني اختصارا كده في الوقت، اختصارا كده احنا قلنا عيش توست مع صلصة، مع وبعد صلصة، كده طماطم لانشون ولانشون او ممكن جبنه وممكن تركي كمان مثلا، فراخ، ممكن أي حاجة على تانية حسب برضه بيحب الطفل او حسب ما تحب يعني. بالظبط. وفي جبنه وفي بقى في موتزاريلا الآخر كده. الموتزاريلا آخر حاجة جميل، بنحطها. وزيتون عشان يحلي القعده شويه. بالظبط. جميل. وبعد كل ده انت ادخل في هحطها الفرن. بقى في الفرن. طلعت البيتزا من الفرن وبقت بالشكل اللي هو الجميل دوت. وريحتها ريحه طبعا ما شاء الله، عشان ريحه تمام يعني. مش هيستنوا لما ينزلوا المدرسة عشان لا ياكلوها فعلا على صح، طول. ده ما شاء الله ريحه جميله. وطبعا الفول طبعا لسه مستويه طبعا احنا بنحييك على هذه الوصفه الجميله. كان في حاجه بالنسبه للبان كيك. احنا ممكن قوي ان احنا في فكرة الاطفال بيحبوا البان كيك، بس طبعا مش هتقعدي تعملي بان كيك الصبح الساعة 6 الصبح و5 الصبح. فالفكرة ان تجهزيه من بالليل، وتبدأ بعد كده ان هي تحطه في السيليكون مولد اللي هو زي ده بيتباع في اي مكان، في اي سوبر ماركت كبير في اي حته، او حتى اللي هو بتاع التلج اللي بيتعمل فيه التلج عادي ممكن يتحط فيه. بتحطي فيه خليط البان كيك وبتسيبيه بقى يتحط في طب الفريزر. لو قلنا البان كيك بيتكون من ايه؟ يعني ايه الخليط بتاعه؟ الدقيق والبيض والبيكنج باودر برضو يعتبر من الحاجات. والبيض والبيكنج باودر. بيكنج باودر وفانيليا. اه تمام. طبعا من الحاجات الحلوه في الطفل يعني بيكون في، ولو عايزه بقى تعمله بالدقيق الاسمر بيكون برضو حلو ومفيد جدا. فاحنا ممكن ان احنا نحط له البيتزا. تمام. دي الوجبه الاساسيه. تمام. نحط بقى البان كيك فوق كنوع من التحليه بعد ما طلع. حسب بقى كل طفل بيحب مثلا بالعسل بالنوتيلا، في اطفال بتحبه ساده خالص، انا بنتي بتفضله ساده خالص. تمام. بس بنحطه بقى مع ده كده كعمل تحليه برضو للطفل برضو. بالظبط. تبقى اظن الوجبه كده كامله يعني. كامله وفي نفس الوقت جميله جدا ان هو يقدر يحلي بعد البيتزا زي ما هو عايز. عليه النوتيلا. تمام. او نوزعها زي ما احنا عايزين زي ما باي بقى هو شكل. ايه. بس كده احنا كده ايه بالظبط. بعد كده تقدر بقى تحط مثلا بسكوت، شيبسي، اي حاجه سناكس كده خفيفه مع اللانش بوكس. جميل كده اللي بقت الوجبه غذائيه كامله. بالظبط. الوصفه كامله تمام. زي ما الساده المشاهدين شايفين اهوت المنظر طبعا البان كيك. وبرضه شفنا قبلها كمان الوصفه الثانيه اللي هو البيتزا بالعيش التوست. تتعمل في 10 دقايق، مش محتاجه اكتر يعني 10 من دقايق 10 دقايق. مش ما طولناش كتير. اشكرك شكرا جزيلا على هذه الوصفه الجميله نانسي كمال على وصفات المطبخ. وان شاء الله لنا لقاءات اخرى باذن الله هنعرف الوصفات الجميله للمطبخ لاطفال المدارس، او مش شرط الاطفال عموما عامه. الوصفات الجميله واسهل يعني طعم لذيذ، قيمه غذائيه عاليه كمان في نفس الوقت، السرعه كمان في 10 دقائق. ما بتاخدش وقت، لان الامهات بتعاني الصبح ان هي لسه هتعمل لانش بوكس وكده. طب لو عملنا من بالليل برضه عادي ما فيهاش حاجه برضه. لو بالليل عادي تحط ممكن تحط عادي كده. بالظبط. اشكرك شكرا جزيلا على هذا اللقاء. وبهذا اعزائي المشاهدين ننتقل الى الاستوديو. عدنا لكم من جديد وشاهدتم لقاءنا مع نانسي كمان. نشكرها على يعني الاداء والافكار الجديده اللي هي بتهم
ربات البيوت في المنازل. مشاهدينا الكرام، أرى أن وقت الحلقة انتهى. أشكركم لطيب المتابعة، واللي عايز يتواصل معنا تواصل معنا دايما عبر الهاتف المبين على الشاشة أو عبر صفحتنا على الفيسبوك صفحة برنامج صوت مهم. أشكركم وإلى لقاء آخر بإذن الله.